اهلا وسهلا بمتابعي قناة اوتو الحجوي للسيارات. تحياتي للناس اللي تابعونا على الفيديو البارح وخلونا كومونتيرات زوينين، وتحياتي لدوك الناس اللي كيعطيونا كومونتيرات واخا لا باس بهم، كيعطيو شي كلمات خارجا عن النطاق. تحياتي لكم. الحمد لله حنا كيشرفنا هذا العمل اللي كنديرو، حنا مجرد وسيطة ما بين البائع والشاري. الحمد لله كيشرفنا هذا العمل اللي كنديرو، كنقربوا للمشاهد والشاري، كنقربوا له المعلومة، ما كنديروش شي حاجة اللي ما كترضيش الله. الحمد لله قانعين بداكشي اللي عطانا الله، وكنديروا حاجة في المستوى. وبالنسبة للكومونتيرات اللي خايبين راه تحياتي لكم، حتى نتوما راه كتدعموا هذه القناة، واللي كيخلي واحد ال commentaire زوين حتى انت تحياتي ليك، الله يوفقكم. ماشي الموضوع ديالنا هو هذا اليوم. اليوم غنمشيو الاخوان غنوريكم هاد الداسيا دوستر الاوتوماتيك. الناس اللي كتقلب على الداسيا اوتوماتيك غندوزوكم هاد البياسه الاخوان، ما تمشيو فين، خليكم معنا نوريكم الموديل ديالها والثمن ديالها، ونعطيوكم حتى الكراج فين كاينه. بالنسبة للناس اللي تفاعلوا مع الكراج ديال اليسر راه تحياتي لكم. بالنسبة للناس اللي تفاعلوا معنا في الكراج ديال اليسر تحياتي لكم ومرحبا بكم. كنوعدكم بسيارات زوينين ونقيين، ما تمشيو فين، خليكم معنا، ما تبخلوش علينا ب les likes وبال partage وبالتعاليق ديالكم زوين. كيف ما قلنا لكم الاخوان، هاد السيارة هذه كارطه main libre الاخوان. بالنسبة من تسمع القضية ديال main libre يعني العامره toute option، كتكحز منها، كتسد راسها، كتقرب ليها، كتفتح. السيارة داسيا دوستر موديل 2021 première main الاخوان. صباغه الدار الاخوان، نبريشه الصباغه ما محطوطاش في هذه البياسه هذه، اللهم بارك. هنا الاخوان السيارة مليحة، نديرو دويره بهذه السيارة هذه، سيارة مليحة. ال kilométrage غادي ندوزو لكم ان شاء الله ال kilométrage ديالها. المهم السيارة ما دخلهاش الصباغه نهائيا الاخوان، تبارك الله اللهم بارك. داسيا دوستر الاوتوماتيك. بالنسبة للناس اللي سولوني على الاوتوماتيك وتفاعلوا معايا على السيارة داسيا دوستر الاوتوماتيك، حاولت نصورها لكم، حاولت ندير ليها فيديو. مرحبا هنا الاخوان. بالنسبة les garnitures ما شاء الله نقية. بالنسبة للزاج électrique، ال fumé فيها d'origine الاخوان، ال fumé ديالها d'origine الاخوان. الصالون ديالها ما شاء الله. بالنسبة لل kilométrage ضربه 115,000 كيلومتر. toute option الاخوان، جايبه العموريه complet الاخوان، تبارك الله ما شاء الله. هاد السيارة الصالون ديالها من الداخل حتى هو ما شاء الله، السيارة مليحة. من تسبع سمع صباغه الدار، ما عندنا علاش نشريو لكم هاد الجلود هادو ونوريوكم. من تسمع صباغه الدار يعني عرف بان راه السيارة ما مقيوصاش وما فيهاش الصباغه، راه كنقصوا عليكم 100% تقريبا 55%. ملي كتسمع صباغه الدار كينقص عليك التقلاب. شنو كتقلب؟ كتقلب واش داخلها الصباغه ولا هادي. ملي تسمع صباغه الدار تاكد بان صباغه الدار صافي، ما تحتاجش عاد تهضر. بالنسبة للجوينطات كيف ما كتشاهدوا جايبه هاد الجوينطات في الفاره زويونين على هاد التشكيل هذا تا هما، اللهم بارك. سيارة مليحة و d'origine الاخوان. بالنسبة للسيارة راه كتواجد هنا في مدينة فاس. بالنسبة للماله ديالها حتى هي تبارك الله، الطبلة ديال السيارة ما شاء الله النقا هو هذا الاخوان، عينيه تبارك الله. pointage la maison، ما تهضرش على البياسه، البياسه تفاهم على الثمن تبارك الله، تفاهم على الثمن. بالنسبة ل première main ولا deuxième؟ بالنسبة لهاد السيارة الاخوان première main، اليد الاولى، داسيا دوستر الاوتوماتيك. نمشيو نشوفوا الموتور ديالها حتى هو تبارك الله. السيارة كيف مجبده تبارك الله، سيارة مجبده وكت attirer الاخوان، كت attirer هاد السيارة هادي. بالنسبة للجوينطات اللون ديالها هاد اللون الدرهم فيها تبارك الله حتى هو كي attirer النظرة. سيارة مليحة ديال العظمة ديال الفخامة تبارك الله، ركب وتعنى. هانا الاخوان les phares ما مقيوسين ما والو، مازال les phares ديالها حتى شي حاجة فيها، كلشي فيها d'origine، كلشي فيها d'origine الاخوان. طابي طاب. هانا بالنسبة للحوتات ديال السيارة ما شاء الله. نسبه اي حاجة فيها. ما شوف كيف ما قال لكم الاخ ديالنا، البياسه شاكرة راسها، السيارة شاكرة راسها. هانا ما شاء الله بالنسبة للموتور ديالها، بالنسبة capot ديال السياره، شوف ديال capot السيارة ما فيه لا ضرب لا جرح لا تقطاع لا والو، اي حاجة راكم عارفين الحجوي كيشاركها معكم. انا الاخوان انا الاخوان اي حاجة مازال تبارك الله d'origine، طبعات ديالها، اي حاجة محطوطة في بلاصة. بالنسبة للبياسه l'antigel الاخوان ديالها d'origine. ها انا الاخوان بياسه اللهم بارك، بياسه اللهم بارك. بالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة فاس. بالنسبة للثمن الصديق اللي كتقولوا في هذه السيارة فيها 20 مليون وقدو شوية. بالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة فاس. بالنسبة للثمن تيقاطعناها ب 20 مليون وقابله للنقاش. boîte vitesse automatique هذه الاخوان، boîte vitesse automatique. ها الاصدقاء boîte vitesse automatique ديالها كلشي فيها نقي. اللي عجباتو هاد السيارة الاخوان يتواصل معنا على الرقم ديالنا ان شاء الله، ومرحبا بكم في محل اليسر. محل تبارك الله عنده سمعه وعنده شعبية تبارك الله في مدينة فاس، وتعرف بالمعامله وتعرف بالصدق، وواحد الصديق والنقا كذلك النقا. انايا كنفضل انا نزيد على راسي واحد مثلا، هي ماشي زيادة، انا مقارنة مع النفس ديالي انا نفضل نزيد على راسي مثلا 1000 درهم 2000 درهم وندي بياسه مليحة، بياسه مليحة، ماشي نبقى نتشطر حتى نطيح في الكسيده بعينيها، فهمتيني؟ نطيح في الكسيده مباشرة ونصدق النص بالنص، تبقى تقلب غير تفك من البياسه. لا، كنعطيك بياسه نقية وكنجيب لك بياسه في المستوى اللي ما تحشمنيش معاك. وتحياتي الاخوان اللي كيخليو لي like وال partage ديالهم والتعاليق ديالهم زوينة، تحياتي لكم من هذا المكان مدينة فاس. تحياتي للاخوان ديالنا من هذا المكان ديال مدينة فاس. الاخوان ما تبخلوش علينا ب les likes وبال partage وبالتعاليق ديالكم زوينة، واللي وصل لهاد اللقطة هذه انت متابع حقيقي، كنتمنى تخلي لي like وال partage والتعاليق ديالك زوينة، وشكرا لكم والله يوفق الجميع.